يا هند الشعر بدونك قد جفت ينابعه، وكيف له من غير شعرك أن يسقي أفئدة ظمأ. يا هند عودي إليه فهو يفتقدك ويستجير بك بحق كل كلمة كتبتيها. عودي إليه وأسقي كل ظمآن بحاجة إلى قوافي شعرك الملهم. يا هند قولي لنا هل ستعودين أم أن عودتك صارت مؤجلة؟ لقد وعدت بأنك قادمة إلينا، عودي وبشعرك علينا جودي. يا هند صمت يسود الشعر حيرانا، والشعر يسأل يحس أن فيه شيئا صار مفقودا. أطلت يا الغياب وكادت شمس الشعر بغيابك أن تنطفئ. هلا عطفتِ على الشعر وعلى محبيكِ بهمس منك يهدئ روع كل سهران. يا بنت المغرب نرى المجد بالمغرب حط رحاله، وأصبحت بلد المغرب بلد ينبض بالشعر والحكم. يا هند قولي لنا شعرا كهياجان البحر وأمتعين بنظمه، فنحن بشوق كبير إلى قوافيه. هل من جواب به وعد بالعودة يبشرنا، أم أنك قد مللت الشعر والوهج؟ عجبي من الأيام كيف تزلزل كيان شاعرة، تقول شعرا كالجبال الرواسي، تقول شعرا يطرب كل عاشقا. عودي لسحر البيان فأنه للقياك مشتاقا. هل هان عليك الوجد والإلهام، أم أنك من الوجد مستاءة؟ أنا أرجو منك أن تعودي باسمي وباسم محبيك. لقد وعدت وتعلمين أن وعد الحر دين عليه، فهل توفين بالنذر وإلينا تعودين بكل قوة وطاقة وحماس كما عهدناك؟ يا درة المغرب العربي، المغرب بشعرك أشرق، وصارت الشمس تحتسي الضياء من قوافيك.